خليني أكون واضح، ماني مأثر عليكي ماديا، جنسيا، شاعريا، بالمفاجآت، بالشيء اللي بتحبيه، بالأحسن مطاعم، أحسن لبس، علاقات اجتماعية على أرقى المستويات. وبالمناسبة يعني اللي عاملة معه علاقة هو من ضمن المحيط حوالي، يعني ما له بعيد، okay، من ضمن حلقة الأصدقاء. صديقك؟ كان. وعلى فكرة يمكن كتير عالم تلومني هلأ، بشوفه بسلم عليه، هو دق الباب، انتبهوا كتير، انتبه كتير لحكي، هو دق الباب، لو ما انفتح الباب ما فات. وصلت الفكرة؟ okay. احكي لي شو صار؟ شفت امتى؟ okay. شفت. بعز علي اني احكي هيك بصراحة. صعب الواحد انه يحكي انه شخص كثير بيحبه، مو اولادي، اقل اضعاف الايمان. كنت بدي انتقم بطريقة مو لحظية، يعني بدي خليها تتعذب طول عمرها. okay، ما في واحد من بيناتنا ما بيعرف انه جريمة الشرف وممكن ينفذ منها وقانون معه والمجتمع معه وكذا، طريقة قديمة وعفى عليها الزمن. كنت بدي انتقم بطريقة تضل عم تعذبها طول عمرها. okay، شو اول فكرة اجتك؟ المواجهة اول، تعي لهون، انا هيك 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 هيك، تفضلي. okay، هي يمكن ترتاح، ما بعرف، لهلا ما صار حديث بيني وبينها بصراحة. ممكن ترتاح انه اخ واخيرا اجت على ايديها ورجليها. انا لا، مو هيك تصرفت. عملت عزيمة بمطعم كتير مهم بالبلد، وجمعت العالم المحيط اللي حوالينا، هو بشكل دوري نحن كنا نجتمع كل فترة وفترة. هون في نقطة أغفلتها، أنا كنت أعمل العزيمة عندي بالبيت وأعمل هذا السيناريو تبع الأفلام، قلبنا التلفزيون طلع الفيلم وفضحتها وكذا وهيك. شو الفيلم هذا؟